قضية يعني القضية دائما تلاحقك الآن، يعني ديال الزميل حتى واحد ما كيلحقني، حتى حميد قضيه ما غتلحقني. حميد لحقوه المهداوي. هو اللي قضت عنده. محكمة الاستئناف يعني بتأييد الحكم الابتدائي بإدانته بسنة ونصف، سنة سجن نافذة، بالإضافة إلى تعويض قدره 150 مليون سنتيم. يعني سيد الوزير، هناك يعني بعض الأصوات اللي كتقول يعني اللي غلب يعف، وهذا الملف هذا يتسطوى، لأن السياسي يخلي وراءه يعني التاريخ. وهو رفع رايه الجهاد ضدي ومازال رفعها بطريقه تمس بالاحترام الواجب ليا. نستمروا في كانت المعركه. وساطة يعني لطي هذا الملف في نهاية المطاف، يعني إغلاق الموقع أو تشريد يعني مقاولة إعلامية يبقى يعني. بالرساله الصلح اللي صيفط ليا نجي نتفاوضوا. الارض مقابل السلام. تواصل معك حول هذا الموضوع؟ جات رساله للمحامين ديالي قريتها فيها الارض مقابل السلام. شنو تجلس نتفاوض معك فاش؟ انت اهنتني وانت اطفالي وكذبتي عليا وكذا، وجيت تقول لي جيت نتفاوض معك على علاش؟ انا بغيت نتفاوض معك، ما خرجتي ما اعتذرتي، وقالوا لك الناس الخطا، وقلنا لك الخطا، وقال لك القضاء الخطا، والان حكمتي يقول لي القضاء ابتدائيا واستئنافا راك غلطتي وغادي فيها باقي، وتيبس بشكل شخصي. ويخرج يقول لك انا كنناقش الوزير حول السياسه العموميه. شوف الموضوع بين يدي المحكمه النقد خلاتها تقول لك انت. السياسي خص كل القشابه ديالو واسعه، لان ملي كنذكروا مثلا السي عبد الرحمن اليوسفي الله يذكره بالخير، كنذكروا بعض الامور يعني اللي يسجلها التاريخ كان وراء اغلاق عدد من المؤسسات وتجارب صحفيه. انا حقي ما عندي مشكل، حق ولادي، حقي ما عندي مشكل، حق ولادي. ولدي اللي يهضر عليه بديك الطريقه، باش تخلي ولدي في الهضره. واعر انا تعتبر نفسه بانه بريء، مشى للقضاء، خليه راه باقي في القضاء. شو المحكمه النقد ديال الابتدائي والاستئنافي احكامه غير مستعد للتنازل بتاتا على هذا الملف. ماشي قضيه التنازل، لا ماشي التنازل، كما عنده الحق يشد التليفون ويقول اللي بغا، عنده الحق يمشي للقضاء، كل واحد حقه. دابا اش كنفهمش التنازل، اش نتنازل انا؟ هو تنازل، هو اعترف بشي خطا، غادي فيها باقي الان. غير البارح قال لك الله كبير والجبروت، باقي ايوا تخليه، ايوا هو باقي زيد تنساليو، انتهى الموضوع. شنو المشكل؟ بس ما عرفت انا علاش انتم الصحافه عندكم الحق تشتموا الناس وتهينوهم، ونحن نمشيو للقضاء لا خصك تنازل. باي حق هذا؟ انا بغيت نفهمها، باي حق؟ الصحفي ماشي بحقه يشتم شي واحد، ماشي بحقه يكذب على شي واحد، ماشي بحقه يركب جرائم ويخلق جرائم يركب على شي واحد. كيفاش ديروا هذا الشيء كله وتجي في الاخر وتنازل؟ لان حريه الصحافه، شنو هي حريه الصحافه؟ هو المساس بالناس، هو اهانه الناس، هو الكذب على الناس. هذه هي حريه الصحافه عندكم. لكن احيانا يعني كاين واحد التضييق على حريه الصحافه في المغرب، يعني المنع من الصحافه حنا ضيقنا من مناقشه اي موضوع بتغليفه انه يستهدف الحياه الخاصه. لا ابدا ابدا. قال على المشرع القوانين، قال على سير وزاره العدل، قال على هذيك ديال المحامين، قال العجب، والمحامين كلهم قالوا العجب. لماذا انتقائيه مثلا؟ يعني متابعته احيانا بالقانون الجنائي واحيانا بقانون الصحافه والنشر. هذاك السؤال فيه النيابه العامه، هي تعطيك الاسباب وراه ناقشها امام المحكمه وجابته بالمحكمه. انا ما انا كندير شكايه ولا اتدخل في الموضوع، صافي.